السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم مزيان؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. اخوان، غادي نحط معكم هذه السلعة اليوم يا الاخوان، راه معروضة للبيع، راه معروضة للبيع. اخوان، عندنا 23 خنشه ديال الخرطاله الاخوان، 23 خنشه كلها مغرزه. ها انتم كما كتشاهدوا، اللهم بارك. هاد السلعة هادي ان شاء الله راه عارضينها للبيع، واللي بغاها واللي مهتم بالامر الاخوان، راني غنخلي الرقم ديال الهاتف على الفيديو. ها انتم الاخوان كما كتشاهدوا، اللهم بارك، راه 23 خنشه اللي كاينه، اللهم بارك. ها انتم الاخوان، ها العربون، ها l'échantillon ديال هاد السلعة هادي، اللهم بارك، راه سلعه مليحه. ها انتم كما كتشوفوا الاخوان، سلعه ما شاء الله، سلعه مليحة الاخوان. كيف ما قلت لكم الاخوان، راه 23 خنشه اللي عندنا، 23 خنشه كلها مغرزه. هانتوما كما كتشاهدوا الاخوان، الخيش راه كله مغرز. اللهم بارك. كيف ما قلت لكم الاخوان، راني غنخلي الرقم على الهاتف، واللي مهتم الاخوان يتواصل على الرقم، راه غنخليه على الشاشة الاخوان. ها انتم الاخوان كما كتشوفوا، اللهم بارك، سلعه مليحة، سلعه نقية الاخوان. كيف ما قلت لكم العدد راه 23 خنشه، واللي مهتم.